السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الرحمة المهداة. في الفيديو السابق شفنا لا ديفينيسيون ديال ان كوندونساتور وقلنا بلي ان ان كوندونساتور il permet de faire quoi. ان كوندونساتور هو لا ديفينيسيون ديالو هو عبارة على deux armatures، هو عبارة على جوج ديال الصفائح بيناتهم الفراغ ولا بيناتهم ماده كيميائيه اللي كتاسيغي العزل ما بيناتهم. il n'y a pas de contact entre les deux armatures. وقلنا بلي انه عنده بليزيور البروبريتي ديالو هو انه كيشارجي لنا الى ستوك دي شارج الكتريك اسي بون فهادوك لي دوز ارماتور. وقلنا عنده بليزيور رول، شفنا بلي انه كياسيغي واحد لا ستابيليزاسيون ديال لي زاليمونطاسيون الكتريك، شفنا بلي انه كيتخدم في الفيلتاج، شفنا بلي انه الي بارفوا اليميني واحد لا كومبوزونت كونتينيو كيخلي غير واحد لا كومبوزونت التيرناتيف افيك دي كونديسيون. شفنا لي كاين واحد لا تكنولوجي جديده اللي هما لي سوبر كوندونساتور ولو رول ديالهم في لاليمونطاسيون اكسيتيرا في لو ستوكاج دو لينيرجي اكسيتيرا. دونك هنا في هذا الفيديو غادي نتكلموا على اننا غادي ناخذوا واحد لو كوندونساتور. دونك وشفنا لو سامبول ديال لو كوندونساتور، دابا غادي ناخذ واحد لو كوندونساتور. ها هو ان كوندونساتور. دونك انا ما غاديش ندخل في لي ديتاي ديال مناش كيفاش كيتخدم ولا، مي انا غادي ناخذ واحد لو كوندونساتور وغادي ناخذ واحد اون باتري كنعرفوا لو سامبول ديالها. ها هي لا باتري، غادي ناخذ لو بلس ديالها هي هادي ولو موان هي هادي. دونك جبت بطاريه، ها هي une source continue de tension ou alimentez-la avec le condensateur de capacité C. Bien sûr, le condensateur المكثف de capacité C. شنو هي la capacité؟ هي السعة بالعربية. كنقولوا ما كنقولوش هذا parfois في اللونغاج كنقولوا ان كاباسيتي، هذا يعني ان راه كنقصدوا بها ان كوندونساتور. مي لا كاباسيتي نورمالمون لو كنجيو نكونوا ريغور شويه، لا كاباسيتي راه كتعني السعه ديال هذا المكثف، شحال يقدر يهز لنا هذا المكثف من دي شارج. هذه هي الكاباسيتي. لوrsque je parle de la capacité je parle de السعه. ولكن الكومبوزون الكترونيك كيسميتو ان كوندونساتور، سميتو مكثف السعه ديالو سي. الوحده ديال السعه شحال؟ هو الفراد. دونك كنكون نقول ان فراد، سوفون كنهضروا بالميكرو فراد، نانو فراد، بيكو فراد، دونك لي زونيتي ديال الاخر. بوغ لي سوبر كوندونساتور كنهضروا على 100 فراد، 50 فراد، 200 فراد. ولكن ان كوندونساتور عادي كيكون ميكرو، نانو، اكسيتيرا. صافي، يعني كيكون غير هاد لي زونيتي، ما كيكونوش بالفراد. راه في الغالب راه ما كنلقاوش ان فراد. المهم حنا ما اون يوتيليز با هاد لي ان فراد، tu trouves un farad etc. mais tu trouves des micros des nano etc. des milliers فراد راه شي حاجه كبيره بزاف. دونك حنايا في لو ديبار يعني avant de fermer هذا. Donc le condensateur au départ, il est, on va dire, il est déchargé. Lorsque je ferme, qu'est-ce qu'il arrive? Donc بالنسبة ليا المولد ديال الكهرباء وشنو فيه هنا في لا بارتي نيجاتيف ديالو؟ واحد الباتري، حجرة. شوفوا خذوا حجرة بحال هكذا، هذه لا بارتي بوزيتيف وهذه je note la partie négative. Donc la partie négative, qu'est-ce qu'il y a? Il y a des milliers d'électrons. Donc bzaf ديال les électrons. Ou la partie positive, il y a des trous. Donc حنا غادي نسميهم des charges positives. Donc les électrons, qu'est-ce qu'ils cherchent? Ils cherchent les trous. يعني ils cherchent واحد la charge positive. Donc une charge négative, ils cherchent une charge positive باش يكون une attraction. Mais entre eux, يعني les moins, كاين répulsion, كاين تنافر ما بيناتهم. Donc lorsque j'alimente هذا مع un condensateur، اشنو غادي يبقاو يشوفوا هادو؟
هاد لي زيليكترون كيشوفوا واحد الصفيحه، كيشوفوا واحد الصفيحه، كيشوفوا واحد الصفيحه واسعه اللي توسع عليهم هاد الضيق اللي راهم فيه هنايا في لا باتري. اشنو كيمشيو يديروا هاد لي زيليكترون؟ كيهاجروا، كيقولوا باللي بعدا على الاقل حنايا كنتنافروا ما بيناتنا، نمشيو نتنافروا حنا في واحد الصفيحه واسعه. دونك كيسكي شنو غادي يديروا؟ دونك يهاجروا يماك، غادي يبقاو يمشيو. فين غادي يمشيو؟ غادي يمشيو لهاد لاغماتور هادي، وغادي يبقاو يتانستالاو. فوقاش يحبسوا؟ حتى تكمل السعه ديال المكتف سي، حتى يقول لهم هذيك الصفيحه كتقول لهم ايوا ستوب، راني بلان، راني صافي عمرت، ما عندكم فين تزيدوا. هنا il dépend de quoi؟ il dépend de السعه. pour les trous les charges يعني هما les charges positifs. pour les charges positifs la même chose، بيناتهم كيتنافروا. دونك il cherche quoi؟ il cherche واحد l'espace large يعني واسع. شنو يشوفوا بقاو يشوفوا هذا خيط، يشوفوا هنايا، يشوفوا باللي راه كاين واحد الصفيحه. دونك شنو غادي يمشيو حتى هما غادي يمشيو يهاجروا يتانستالاو حتى يوصل للسعه ديالهم، حتى توصل للسعه. الوغ دابا واش عندي ان كورون الكتريك كي باس كيعمر داك لو كوندونساتور. دونك لو كورون الكتريك بحال اللي راه هذا il n'y a pas de courant électrique. فهمتوا؟ دونك شنو درنا شنو وقع دابا؟ شنو وقع؟ دونك وقع هذا لو كوندونساتور تشارجا ا بارتير دون سورس. يعني لو كان مثلا نحايد هاد لا سورس هادي ونخلي غير لو كوندونساتور هكذا، واش هاد لي شارج غادي يمشيو ولا غادي يبقاو تما هادو؟ دونك il reste في هاد لو كوندونساتور. وهنا رجعوا لا ديفينيسيون، قلنا لا بروبريتي برينسيبال سي ستوكي لينيرجي الكتريك. il stocke l'énergie وهذا il comporte le comportement ديال من راه comme un générateur، راه comme une source. هذا راه ولا لي comme une source comme une batterie. شفت هذيك لا باتري اللي قلت لي هنا بلس وهنا موان، راه ولا ايكيفالون. بحال في هذه اللحظه ملي تشارجا كامل بواحد السعه سي ولا ايكيفالون لون سورس. يعني مثلا لو كان تاخذ، حنا غادي ناخذ غير مثال، لو كان ناخذ واحد لا لامب هنايا، اون لامب باغ اكزومبل، حنايا اون لامب ديال واحد جو سي با، المهم تكون صغيره في لانتونسيتي وصغيره في لا طونسيون اكسيتيرا، وجينا اليمونتيناها ربطناها مع لو كوندونساتور. شنو غادي يوقع لهاد لا لامب؟ دونك غادي تشعل. واش لي زيليكترون دازو منا؟ لا، لي زيليكترون ما دازوش. شنو كيوقع فيزيكمون؟ هاد لي زيليكترون يبغيو يمشيو عند لي شارج بوزيتيف باش يوقع تجاذب. دونك غادي يبقاو يتحركوا منا. دونك لي زيليكترون يبقاو يمشيو هكذا يمشيو هكذا، دوز منا دونك هنايا يوقع تجاذب. دونك غادي لي زيليكترون يبقاو يمشيو حتى يخوى لو كوندونساتور. هاد لا بارتي تولي بحال دي شارج بوزيتيف وهاد لا بارتي تولي فيها دي شارج نيجاتيف، ويوليو عادي، يوليو بحال لي لو كوندونساتور شنو وقع له ان ديشارج، كانت شارجه ولا كوم سورس، وشنو وقع ان ديشارج. لي زيليكترون توجور ديروها في بالكم انه لي زيليكترون ما كينقزوش، كيمشيوش منا راه كاين حاجز. وغادي تقول لي يعني لو سيركوي راه اوفير، الا كان هنا حاجز كنقول لك لا. حنايا فوقاش كنتحدثوا على ان كورون الكتريك؟ ان كورون الكتريك هو شنو؟ هو لو ديبلاسمون ديال لي بورتور دو شارج، لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون.
Est-ce qu'il y a un déplacement? Oui, il y a un déplacement. ها هما les électrons مشاو منا تحركوا. Donc il y a un courant électrique. Lorsque il y a un courant électrique, il y a le circuit est fermé. Ah bah le circuit est fermé. Malgré que ما كاينش هنايا un passage. إلا مثلا وقع شي مشكل وكان ان باساج ديال لو كورون في لو كوندونساتور هذاك لو كوندونساتور راه خاسر دونك خصك تبدلو. الوغ دابا ملي خوا لو كوندونساتور ها هو خوا لو كوندونساتور دونك دابا وشنو ولا عندي هاني طفات هذيك لا لامب اللي كانت شاعله دونك هنا شنو خصني عاوتاني خصني لو جو شارج يعني خصني هاد لو كوندونساتور ديالي يتشارجا ها هو مثلا درتو مع اون سورس كونتينيو ديال لا طونسيون تشارجا يعني هنايا بوزيتيف وهنا نيجاتيف دونك ناخذ هذاك نحايد هذاك لو كوندونساتور ونديه في شي بلاصه اخرى دونك غادي يبقى ديما شارجي طونكو ما كونيكتيتوش مع شي حاجه باش يديشارجا فيها بحال اون لامب مثلا بحال اون ريزيستانس واش متفاهمين دونك هذا هو كلشي هذا هو لو فونكسيونمون اللي خصكم تعرفوه على يعني دو باز ديال ان كوندونساتور كيفاش كيخدم ان كوندونساتور كيفاش كيشوف لي زيليكترون ان كوندونساتور كيفاش كيتحرك في لو كا ديال درتو مع ان جينيراتور يعني كيفاش كنخدموا به وفي لو كا درتو مع ان ريسيبتور اللي لعب الدور ديال ان جينيراتور دونك اتمنى ان تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو لا تنسوني من الاعجاب بالقناه والاشتراك اتمنى لكم التوفيق والنجاح والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته